السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. احنا هنعمل النهارده ممبار، الممبار الجبار. دايما بيشرفنا في عزوماتنا، وكل سنه وحضراتكم طيبين. دايما بيبقى الراعي الرسمي على السفرة في عيد الأضحى، في رمضان. احنا عاملينه النهاردة علشان المولد النبوي. كل سنة وحضراتكم طيبين مرة تانية. وانا كنت عاملة كذا صنف واخترت اصور لكم الممبار. يلا بقى عشان احنا مستعجلين. هنبتدي بالخلطة الجميلة بتاعتنا دي، هنقول اتعملت ازاي. طبعا انا هنا بجيب الممبار زي الفل، نضيف ومتنضف، بس طبعا بنقعه في ملح وسكر وليمون. اهم حاجة الليمون، بتنقعيه كويس جدا وبتشطفيه كذا مرة لحد المية ما تبقى زي الفل معاكي وما فيهاش اي ريحه زفاره. يلا هنبتدي بالخلطه. انا هنا جبت 2 كيلو رز، لاني كنت عامله هنا 2 كيلو ممبار. لكل كيلو ممبار كيلو رز. وطبعا هنكتر في الخضره، انتوا عارفين الممبار بيحب الخضره الكتير والبصل الكتير يا بنات. هنا انا كنت عامله كميه طماطم مصلصاه عشان كنت هعمل محشي تاني يعني، لكن هنا خدت كيلو من الطماطم المصلصه. ومعلش الكاميرا هنا فصلت معايا، انا كنت جايبه كيلو طماطم مش عارفه ما ظهرتش ليه، وقطعتها صغير جدا. حضرتك ممكن تقطعها في الكبة وحطيتها عليه، يبقى 2 كيلو ممبار عليهم 2 كيلو رز عليهم 2 كيلو طماطم. عملت كيلو صلصة، يعني صلصتها بزيت بس. والكيلو التاني عملته قطعته بالسكينة كده قطع صغيرة. وهنا استعملت فلفل اسود وكمون، دعكتهم كويس جدا بالبصلة وحطيتهم على الخلطة. وطبعا ظبطت ملحي. هنا كانت احلى خلطة ممكن تعمليها للممبار، طماطم والخضرة والبصل والرز. بصوا هنا الممبار يا بنات، بمسك الممبرايه وبين صوابعي الاتنين زي ما حضراتكم شايفين، وابتدي احشي. اول حاجه انا ما بكبسهاش، بخليها زي المسطره كده، ان انتي تمسحي عليها تبقى زي المسطره، لاني بعد كده الرز بيملى في الميه وبيبقى منفوخ كده معاكي. فما نحاولش نكبس رز كتير يا بنات علشان ما يفرقعش معانا. بصوا احنا بنحشي الممبرايه زي ما حضراتكم شايفين، صباعين بتفتحي الممبرايه وبتبتدي تحشي وتبططيها زي كده. بصوا الكميه كلها زي ما حضراتكم شايفين. بمسك الممبرايه، بمسكها كده بالابهام والسبابه، وافتح الممبرايه واحشي الرز واعملها زي المسطره وما اكبسهاش. فاهمه يا حاجه؟ يا ريت بقى نكون كلنا كده مستوعبين اللي احنا بنعمله، لان بصراحه ده بيطلع شويه ممبار عظمه. بس كده بنعمل بقيه الممبار بالشكل ده. وبجيب حله على النار، بحط فيها ميه يعني نصها كده ميه، طبعا على قد كميه الممبار. وبحيقها بقى. بحيقها ازاي بقى يا امارات؟ بحط فيها بصل مع فلفل اسود، مع طماطمايه، مع ورق لورو، مع حبهان. بس كده بظبط الملح وبحط معلقه سكر في الميه. واول ما بتبتدي تغلي بنزل بقى بممبارنا الجميل. بصوا اول ما ينزل في الميه بيبتدي ينتفخ كده، بس بنسيبه على نار يعني بتبقى النار العادية. يعني بياخد معانا لو الممبار كويس ومن جزار موثوق منه ما بياخدش اكتر من نص ساعة، وبيبقى بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بس بنبتدي بقى نحطه على مصفى عشان يصفي المية بتاعته. وبعد كده نجيب طاسة نحطها على النار ونحط فيها زيت، ونبتدي بقى نحمر ممبارنا الجميل ده. حضرتك بقى ممكن تحطيه على خضرة، تطلعيه على خضرة، وبيبقى فعلا بيبقى احلى ممبار ممكن حضرتك تاكليه. وكل سنة وحضراتكم طيبين، وبكل اعيادنا دايما متهنيين. ولايك وشير لو عجبكم الفيديو يا بنات، اهم حاجة اللايك علشان ده اللي بيرفع الفيديو. يلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.